بسم الله الرحمن الرحيم. يا أواب يا وهاب يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا طالب يا غالب يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا باعث يا وارث يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا شامخ يا باذخ يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا طاهر يا مطهر يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا فتاح يا نفاح يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا ناصر يا منتصر يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا كبير يا متكبر يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا قادر يا مقتدر يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا قاضي يا عادل يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا مهلك يا منتقم يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا مرتاح يا مفرج يا رحيم يا كريم يا رحمن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد، فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما
أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أواب يا وهاب يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا طالب يا غالب يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا باعث يا وارث يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا شامخ يا باذخ يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا طاهر يا مطهر يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا فتاح يا نفاح يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا ناصر يا منتصر يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا كبير يا متكبر يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا قادر يا مقتدر يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا قاضي يا عادل يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا مهلك يا منتقم يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا مرتاح يا مفرج يا رحيم يا كريم يا رحمن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد